جربتي كل الكريمات، غيرتي الروتين 5 مرات، روحتي لدكاترة جلدية وخدتي مضادات حيوية، وبرضو حب الشباب يرجع تاني. يبقى لازم تسألي السؤال ده: هل السبب في بشرتي ولا في الهرمونات؟ في حلقة النهاردة من حقائق طبية غيرت المفاهيم هتفهمي ايه هو حب الشباب الهرموني، وازاي تفرقيه عن حب الشباب العادي، وازاي تعالجيه من جوه لبره. ازاي تعرفي ان حب الشباب اللي عندك ده هرموني؟ مش كل حب شباب هرموني، بس لو عندك الحاجات دي غالبا في خلل داخلي بيظهر في الثلث السفلي من الوجه، يعني الدقن والفك والرقبة. بيزيد قبل الدورة الشهرية، بيكون عميق ومؤلم وملتهب، وبيظهر فجأة بعد سن 25 أو 30. ما بيستجيبش للعلاجات الموضوعية بسهولة، ومصاحب بأعراض تانية زي تساقط الشعر أو اضطراب الدورة. الأسباب الهرمونية لحب الشباب ممكن تكون إيه؟ أهم الأسباب هو ارتفاع الأندروجينات أو هرمونات الذكورة، زي اللي بيحصل في تكيس المبايض أو في مقاومة الأنسولين. تاني حاجة هي مقاومة الأنسولين، بتخلي الجسم يفرز أنسولين زيادة، وده بيحفز الغدد الدهنية وبيعمل تهيج. تالت سبب هو قلة البروجستيرون قبل الدورة، بيسبب التهاب وتراكم دهون في مسام البشرة. رابع سبب هو التوتر المزمن، بيرفع الكورتيزول وده بيأثر على كل الهرمونات. طيب، هل التحاليل مهمة؟ طبعا التحاليل مهمة، مهم جدا تعملي تحليل عشان تعرفي السبب، مش تشتغلي على العرض بس. تحليل التوتال اند الفري تستوستيرون، تحليل ال LH وال FSH، ال DHEA والانسولين فاستنج انسولين والبرولاكتين وال TSH، وتحليل السكر التراكمي. المفاجأة ان احيانا بيكون الشكل هرموني بس التحاليل طبيعية، ساعتها بنسميه اختلال هرمون وظيفي functional imbalance، وده بيتظبط بالتغذية واللايف ستايل. ازاي نعالج حب الشباب الهرموني؟ الخطة لازم تكون من الداخل زائد دعم خارجي. من الداخل هنعمل ايه؟ هنقلل السكر والنشويات البيضاء، هندخل دهون صحية اوميجا 3 وزيت زيتون، هننظم النوم، هنقلل التوتر حتى لو مشي مفيد جدا، وهندعم بمكملات طبعا بعد استشارة طبيب. هناخد مكملات فيها فيتامين دي، فيها زنك، فيها اوميجا 3 وإينوسيتول لو في تكيس. طيب، من الخارج غسول لطيف متوازن، كريم فيه بنزويل بروكسيد أو ساليسيليك أسيد مرة واحدة في اليوم، وممكن نستخدم ريتينويدز بتركيز قليل لكن مش في فترة الالتهابات والتهيج. وترطيب وواقي شمس. مش محتاج بس كريم، محتاج تفهمي إشارات جسمك، تشتغلي على السبب الحقيقي. جمالك بيبدأ من توازن جسمك مش من تغطية الحبوب. لو حسيتي الحلقة دي لمستك، شاركيها مع صاحبتك واكتبي لي في الكومنت: هبدأ أهتم بهرموناتي قبل مرايتي. واستنيني الحلقة الجاية من حقائق الطبية غيرت المفاهيم عن العلاقة بين الأمعاء والبشرة، وليه بشرتك بتتكلم بلسان معدتك. معاكم دكتورة ياسمين عبد الهادي وثورة الوعي الطبي.